السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير والف خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم طبق ديال الدجاج، دجاج بلدي بالزبيب. ندوزو المكونات. عندي البصله، عندي 3 ضريسات ديال الثوم، عندي راس المعلقة ديال الابزار، عندي الملحة، عندي معلقه ديال الخرقوم، عندي معلقه صغيرة ديال السمن، عندي معلقه كبيرة ديال سكينجبير، عندي قرفه، عندي كاس ديال الزيت مخلط، هو زيت زيتون وزيت عادية، وعندي الملحة وعندي الزبيب. دوزو للطريقة. الدجاج كنديرو في الطنجره، كندير الثومه، كندير السمينه، عرفتي كنصور بيد وحده، كندير عويد ديال القرفه، كندير العطريه، كندير راس المعلقة ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال السكينجبير، كندير الملحة، كندير الزيت، السمينه اللي بقات في هاد المعلقة كنمسحها هنايا ما تبقاش. كندير نص كاس د الماء، هاد المعلقة السمن كنمسحها مزيان باش ما كتبقاش السمن في هاد المعلقة. كنهز الطنجره ديالي وكنديرها تشحر فوق البوطه مزيان. ها هي الطنجره تنشحرها، كنخليها تشحر مزيان. تنقلب الطريفات ديال الدجاج، قلبتهم باش ندخلهم العطريه. كنبقى نقلبهم حتى كيتشحروا مزيان، نحركهم، نحرك الطنجره ديالي مزيان. بعد ما تشحرات الطنجره هانتوما الطريفات ديال الدجاج تشحروا مزيان، شحرتهم، المهم شحرتهم مزيان، كيشحر مزيان، كنخليه باش كيشرب ديك العطريه باش ما كيجيش باسل. ما خليناهش يتشحر مزيان ما كيجي فيه لا لذة لا طيبة. كنخليوه يتشحر مزيان تيشرب العطريه مزيان. دابا كنديرو البصله، كندير دوك جوج بصيلات، كندير البصله حتى هي تشحر. ملي تنزل البصله كنديروا الماء الكافي للطنجره، ملي كتشحر لنا البصله حتى هي وكتنزل كنديروا الماء الكافي للطنجره فين كيطيب لنا الدجاج. ملي نكون غادي نزيد الماء نتلاقاو. ثم من بعد ما تشحرات الطنجره درنا البصله، خليناها عاود حتى هي تشحرات. من بعد كنزيد الماء وكنزيد ربيطه ديال المعدنوس، وانا غطيت الدجاج ديالي بالماء، تيكون الماء فوق منه ها نتوما. ودابا غادي نشد الكوكوط ديالي وغادي نخليه يطيب. انا ما غنطيبوش في الكوكوط، غادي نطيبوه في طنجره عادية وغنخليه حتى يطيب. ها نتوما الطنجره ديالي، ها هي الدجاج راه طاب. كندوقها، دقتها لقيتها هي هذيك، ما ناقصها حتى حاجة. اما الريحة الغليه ديال الطنجره ما عندي ما نقول لكم، الدجاج بلدي غزال مع ديك السمينه مع عرفتي غزال. ها نتوما لقيتو طاب تبارك الله، ها نتوما طاب تبارك الله، لقيتو غزال. ها طاب الدجاج طاب، جا واحد الدافيه غزاله. غادي ندير الزبيب. من بعد ما غسلت الزبيب غسلته. وفزكتو، خليته في الماء فازك. بعدا غسلته مزيان، خليته في زليفه فازك على ما رطاب. كنولي نعاودو نغسلو، نولي نصفيه في الصفايه، نولي خليته يقطر. ودابا تنخويه في الطنجره، كنخليه يتعلك هنايا شويه وعادي نزول الدجاج. غير بغيت تدخلوا ديك الحلاوة ديال الزبيب وعادي نزولو، وعادي نخلي الزبيب والبصله يتعلكوا بوحدهم هنا في الطنجره باش الزبيب ياخذ ديك المريقه ديال الدجاج بلدي وديك البنه ديال السمن، كيجي واحد المذاق غزال. وغادي ندير معلقه ديال القرفه صغيرة وغادي نخليه يتعلك مزيان ونتلاقاو. هانتوما كندير معلقه ديال القرفه وصافي نتلاقاو. هانتوما لقيت الدجاج طاب، زولته، خليت دابا غير البصيله والزبيب، درت طويبه ديال السكر او نديرو معلقه ديال سنيده، صافي كنخليها تقلى وتعسل. منين غادي تقلى الطنجره نتلاقاو صافي. هاد الطنجره ديالنا اللي طيبنا الدجاج البلدي بالبصله والزبيب، ها هي دي دابا واقفة في المريقه ديالها، ها هي دابا غادي نصبها. يلاه ندوزو للتقديم ان شاء الله بالصحة والراحة. ها هو الدجاج بالبصله والزبيب بلدي، ها انا صبيته، ها هو. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وجربوه، راه جا بنين واحد البطه غزاله، ما عندي ما نقول لكم، خصكم تجربوه باش تذوقوه، جا لذيذ، جا كيشهي، بالصحة والراحة. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وجربوه.